3 كيلو وقيل على فرنسا، راني داخل ماشي normal. كيما شاب بلال ليلة في كيما باري يدرك. وحدي في البار. اوروبا. رايح كاس بكاس نستنى حتى نطلع النهار. اقسم بالله غير الله يبارك. كاع الناس حاجة شفت وجهه وبالي شوف bizarre. فاش محلبه خاوتي، يا يتبان وقيلا terrain terrain. قصدا جاي نفهم فيه اللي صار. جايز كاع على البحر هكا. وانا الله يخليك شاف السياحة، شوف ال train جايز على البحر، حاجة واحدة اخرى على بالك. شغل المحلبين يعرفوا وين يحطوا ال train وين يحطوا الطريق. شوف قاعدة تفهم كل السير. كيف خدموا ال train على ما حطوش في الجبال كيما حنايا. روحي راهو وقتي. السياحة الله يبارك، طاليان حاجة واحدة اخرى، حاجة هاربه كيف بزاف كاع. كبير وانت وزن وش جاب لسانك تعرف العقل عيان. سمينا. لهلا ما جابنيش. وفي حاجة عجبتني تاع يدوروا بالبساكل، يدوروا بالفيسبات شغل هكا، ومن بعد يروح يدير دارة في la corniche تاع فرنسا، راهو في فرنسا يدور يحرق، من بعد يعاود يولي يزيد يحرق في la corniche لهنا، راهو يدور وراهو يحرق. ها دوكا جا من فرنسا بمول بيسكليت، شفتوه؟ مع بيسكليت normal، دوك شوية يعاود يولي فرنسا. هذا ما كان. انتم تصعبوا في الحال وتغلقوا الحداده بيننا وبين المروك. بالفيسبا هذا جا من فرنسا، هاي زوج 3 كيلو فرنسا ولا 2 كيلو normal عادي. وني داخل نمشي في الشباب رشقة اخو، واش نقول لك، منظر كيما هذا تشوف هذا المناظر، الله يبارك. مرة على مرة اقسم بالله نشوف حاجة شابة الله يبارك تعجبني هكا نترشق، من بعد نتفكر نقول ايه راني في ايطاليا. ايميليا حدود مع فرنسا، بقي 3 كيلو وقيل على فرنسا. خوتي هذه la corniche اقسم بالله غير واعرة، la corniche طويلة تحت واعرة بزاف، تحلاب direct الله يبارك. انا فهمتي باز عندنا la corniche، فاش.